Bon، السلام عليكم، ديما معكم محلات الامبراطور للاواني المنزلية اللي رانا في المعبوده فوق مسجد السبطين امام الطبيب كعبش. ديما نقول لكم مرحبا ومرحبا بكم عندنا، ان شاء الله كل يوم جديد وكل يوم l'affaire وكل يوم حطه جديده. Partagez لنا خاوتي ال live. عدلان عباك هكذا دارت flash. Partagez لنا خاوتي برك، كثروا لنا ال partage خاوتنا. رايحين نعطيكم السلعة اللي دخلت اليوم، السلوع السلوع، ال partage وال partage. آية الرحمن partagez لنا ال live، نتوما عليكم بال partage خاوتنا، وحنا علينا ان شاء الله بالسلعه والجديد، بالسلعه و l'affaire. اصبر كون خليه تما، اصبر دوك. وعليكم السلام آية الرحمن، مرحبا بك. إيه تا صابر برك، عفوا صابر. ايوا هيا خوتنا طلعوا لنا شوية في ال live، partagez لنا برك. اليوم سلعه تاع عيد، واش من سلعه؟ سلعه غير اللي تسحقيها يا مدام، سلعه غير l'affaire. اليوم جبنا لك برمه وكسكاس تاع بربوشه، واش نقول لك؟ قال لك راس تاع عجل يطيب هنا. قول كاين ويدي عيطوا العجل راسو يطيب هنا. شو الله يبارك، شو سلعه لوزي برمه كسكاس، même السعر تاعهم هاي، السعر تاعهم هبال. كثرنا برك خوتنا ال partage ال partage ال partage. صح نبداو نعطيهم عدلانا خاوتنا في البرمو والكسكاس. نبداو لكم منا 2 لتر 80,000، 3 لتر 90,000، وال quatre litres 100,000، وعندنا في ال six litres دارت ب110، وعندنا في ال 16 دارت 200,000. يعطيك الصحة آية الرحمن. كثرنا برك ال partage، كثرنا خاوتي غير ال partage، اللي تلقيها مكونيكسيا طاقها جيبها تتفرج. كثرنا غير partage خاوتنا، طلعوا لنا شوية في ال live باه نقدروا كيما نقولوا حنا نعتو لكم السلعة كيما يحب الخاطر. يعقب live خفيف ظريف بالسلعة لوز وسومة لوز كوكاوة، سلعة لوز الاخر كوكاو السومه شيخ. خاوتنا قلنا ال seize litres هذه راهي مديره ب 200,000، حاجة ثاني ما شاء الله، قال لك ما تحول ما تزول. وعندنا ال 22 مديره ب 215,000، شو الله يبارك. تقدر طيب، تقدر طيب فيها، شوف نص الخروف تاع 6 ملايين. قال لك الغرفان واش نقول لك 6 ملايين تجيب بها خريف. الله غالب. ساعة اسمع، هذه طيب بها، كاينه هذيك اللي عجبتني طيبوا بها راس العجل. هاي كملوا خاوتنا، قلنا لكم هذه ال 22 راهي مدايره ب 215,000، سومه ارض. كاين البرمو والكسكاس تاع l'inox، برمو كسكاس تاع l'inox كاينه، راهي كاينه برمه باقي نعتها لك. وعندنا خاوتنا هذه في 32 ثاني حاجة ما شاء الله، في 32 دايرة 330,000، وعندنا 36 420، هذه تاع عراس خاوتنا، هذه حجم كبير خلاص. وعندنا منا كاين هكذا ب 185، وعندنا ب 210,000. صح هروه شيخ، هروه قال لك نهار العيد، قال لك واش يحبوا بزاف؟ يحبوا المطلوع يا اخي. عندك في المطلوع جبنا لك هذه يا مدام، ها هذه تاع نهار الاول تاع العيد ان شاء الله، ان كان في العمر باقية كما يقولوها، وربي يقدر الناس كامل ان شاء الله على يشريو الخرفان. هاي خدمة وما شاء الله، هذه خوتنا راهي تاع l'importation، ماهيش خدمتنا هذه. هاي خدمة يعني هايلة، même ال tissu ما شاء الله، خدمة و finition. هذو ربعه كيما هكذا ب55,000، ربعه ب55,000 خوتنا. ها فيها trois couleurs، هذه كاين هكذا، وعندنا في هذه الزيت. اش بدي تشوف عندك هذا، ها كنتي عندك ال torchon، torchon كاين 6 ب20,000، ذاكي فيه 6 ب20,000. زيد اش بدلنا الطراش نتاع المطلوع الكبار الشيخ، اش بدل الموديل فيه زوج. هذه شو الله يبارك، هذه كنت لصقاها في بعضها يا مدام، تقدري حتى ديري بها rideau. الله يبارك. ثلاثة. كاينين فيه ثلاثة. جيب ثلاثة. هذه يهز لك حتى زوج مطلوعات. ها الله يبارك، سلعة لوز. وعندنا موديل واحد اخر نعتونا، تشوف هذاك اللي فيه ربعة. ايوه وعندنا هذا خاوتنا، هذا راه فيه 4 حبات. ها حل، شوف حل نعت خوتك، حل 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 حل. ام اسكندر مرحبا بك، partager لنا برك، كثرونا ال partage خوتنا، كثرونا ال partage. كاين هذا 4 ب45,000 هكذا. زيد عندك الطاجين، الطاجين حاجة يعني في المليحه خاوتنا، راه كما يقول لك هذا الناس اللي داتو جربته كامل شكروه بدون نقاش. زيد عندك منا les porte-gâteaux، وجدوا رواحكم هادو ان شاء الله الهضرة بعدين، اصحاب الباك، اصحاب القرية المعروف، وجدوا لنا رواحكم. هاي ليك منا ثاني les services، ايه قال لك باه تحمر وجهك قدام الضياف. هذو بصح وشني حتى بعد العيد ان شاء الله. صح نروحوا لكم la série تاع الماس، la série تاع الماس خوتنا. عندنا هذه، كاين هذه هاي pochette ما شاء الله، normalement فيها 9 pièces معمره من كلش. وعندنا هذا، ها جيب ال support تاع حطب، حاجة ثاني في ال top، حاجة ما شاء الله. ارواح عدلانا، ارواح جبد لنا هذو نعتنا الماس، ارواح اش بدي تشوف هذه، يبدا لنا بهذه خويا. ها اش بتشوف، شو الله يبارك، شو ربي يبارك بهاو تفاهم. ها بال support حاجة في ال top، حاجة ما شاء الله. Même كي تحطيها هذه يا مدام في كوزينتك تزيد فيها النص. سلعه لوز. زيد هاتنا تشوف هذيك واش فيها الاخر. ها راه زيد نعتنا تشوف كاين la série هذه ثاني خاوتنا، هذه déjà شايفينها. ها عندنا هذا وعندنا في ال noir طابليه، جيبها لهنا بهذوك زدو نعتولهم طابليه. وعندنا هذه دار 350,000. ال série هذه ثاني تاع الماس. وجبنا لكم هاد la série في ال marbré، كاينه بال blanc وعندك في ال noir تاعها. و ايت الرحمن اللي سقسات على البرموكس كاس تاع l'inox، هاي ليك. عندنا هذه وعندنا هكذا في ال quatre، كاينه ال quatre وكاينه هذه ال huit وكاينه ال huit وي كيف. ها خاوتنا، وهذه طابليه جبناها لكم جديدة، ها ما تدخلكش الماء، بس قال لك في العيد الكبير فيه الماء بزاف يا اخي. مكتوبة عيد مبارك، هذه تتقلشي بها تولى famille. واش نقول لك، عندك هنايا ها وين تخبي صرف تليفون، وعندك هنايا كي تشمخو يديك يا مدام هاي ليك الفوطه وين تمسحي. ها هذه السعر تاعها 45,000، باطل بلاش، باطل بلاش. شو الله يبارك، طابليه وعلى الكلام. عيدك مبارك، خدمة ما تدخلش الماء، ها ما تدخلكش الماء. وعندك وين تمسحي، خدمة ما شاء الله. même السعر تاعها خاوتنا راه هايل. هات لي تشوفنا، هات لي les couleurs اللي فيها normalement فيها واحد 3 couleurs يا اخي عدنان. هات شوف les couleurs، ها وراهم هات كامل هذوك، هات هزهم كامل، هزهم. ايوا زيدوا خاوتنا كثرونا برك غير partage، دعمونا بال partage خاوتنا. روح اطرح لهم هنا يشوفوا les couleurs. دور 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 باش تبان العيد مبارك يا شيخ. طابليه عيدك مبارك، 45,000. هام les couleurs اللي كاينين. ها عندك هكذا rouge noir، كاين في القهوي والصفرة هذه، وهذه واش من couleur؟ gris وشيني الاخرى؟ gris وما فهمناهاش la couleur الاخرى، اللي يفهمها يفهمنا واش من couleur. ها هام trois couleurs خاوتنا، هكذا هكذا وهكذا. زيدوا خاوتنا كثرونا برك ال partage، كثرونا ال partage ال partage ال partage خاوتنا. زيد جبنا لكم هذه تاع la pâte، الناس اللي سقسات عليها ثاني رانا موفرناها لكم. هذه ها هذه اللي تخدم la pâte، راهي فيها قدان moule، هذه ثاني رانا وفرناها لكم. زيد جبنا لكم ثاني طابونه، طابونه ثاني حاجة ما شاء الله، même السعر تاعها هايل. السعر تاعها normalement 480,000، راهي باطل بلاش. منيا صيفية وعليكم السلام، كثرنا برك ال partage وزدنا وفرنا لكم ال batteur خاوتنا، الناس اللي سقسات على ال batteur. وعندك منا الكوكوطه راهي متوفرة بجميع الاشكال والانواع و les tailles. عندك في ال rapide هكذا كاينين في هذوك من 3 5 7، عندك هذه في ديال 11 لتر، كاين ال neuf، كاين ال sept، كاين هكذا في l'inox ثاني خاوتنا. وعندنا في الموديلات هذو راهي كيما يقول لك خير واختار عند الامبراطور. السلعة ما شاء الله، سلعه لوز وسومه كوكاو خاوتنا. زدنا جبنا لكم هذا محكم حجم صغير 5000، كاين الحجم اللي اكثر منه شوية ها ب 6000 فرنك بالصرف برك عند الامبراطور تشري ها. وكاين الحجم اللي شوية اكثر منه 8000، عندك 8000 6000 و5000 محكم ما شاء الله. زين عندنا طاس hachoir، طاس تاع l'hachoir ثاني الناس اللي سقسات عليه رانا وفرنا لكم منه. زيد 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 عندك الفحم خاوتنا السعر تاعو 25,000، وجبنا لكم هذه يتشعل بها الفحم 5000 فرنك، مروح على روحك هكذا. وكاينه الشوايه، الشوايه راهي متوفرة خاوتنا في الحجم الصغير والحجم الكبير. عندك هذا الحجم الصغير وكاين الحجم الكبير تاعها، هاو الحجم الكبير راه حجم كبير يعني ما شاء الله. وعندك هذه دايرة 5000. زيد جبنا لكم قطعه ثاني ما شاء الله بها ودفا، ها السعر تاعها 30,000، باطل بلاش، باطل بلاش يا مدام. هاي تاع الحطب حاجة هايلة وربي يبارك. هاي فيها. 33 على 22. خير ربي، هاي بها ودفع. زيد وعندنا هذا الموديل دار ب35,000، هكذا تجي deux pièces، هذه راهي deux pièces خاوتنا. عندك المطارق تاع الشوا 15,000، كاينه الشويه الحجم الصغير والحجم الكبير. عندك هذا العلاق تاع الخروف ها 25,000 برك، 25,000، حاجة يعني تخيريش روحك. عندك الشاقور خاوتنا راه متوفر، هذا كاين موديل هذا، وعندنا في الموديل هذا، وعندنا في الكبير شوي. ها زيد انواع الماس اللي راهم متوفرين، كاين هكذا عندنا الحجم هذا، كاين في الموديل هذا، هذا ثاني هايل وربي يبارك، même السعر تاعو هايل، دار 65,000، 65,000، الله يبارك. ثاني تاع ذبيحة ما شاء الله. عندك الموديلات هذو، كاين هكذا وكاين هذا، وعندنا في تاع السليخه هذا. ها تاع السليخه هذا مدير 40,000، باطل بلاش، باطل بلاش. عندك الحبل منا 10,000. عندنا المضايا كاين موديل هذا وهذا، وزدنا جبنا لكم البومبا حجم كبير خاوتنا هذه، ها باه تنفخ الخروف تاعك، ما تعبي روحك ما والو. مدام قول لي لراجلك هاي ليك ضربها زوج لي الخروف يتنفخ يولي كالبالو. زيد عندك الطابوري هذا في الحاجة المليحه مداير 25,000، وعندنا هذا في الحاجة ال moyen مداير 15,000. زيد عندك باسينات مدام، هذو ما كانش اللي ما تسحقهمش في الدار، ما كانش اللي ما تسحقهمش. باسينات هذه حجم كبير ومن بعد حجم متوسط، ونزيدك معاهم واحدة صغيرة. ها هكذا 3 ب30,000، راح تخرج لك واحدة ب10,000 فرنك. تشري الكبيرة بسومه الصغيرة مدام، ها تشري الكبيرة بسومه الصغيرة. هذه واحدة يبيعوا فيها 15,000 عند الامبراطور، سلعه وسومه، تدي واحدة زوج 3 ب30,000، باطل بلاش، باطل بلاش يا مدام. زيد عندك هذو، ها هذو خاوتنا، تبعي معايا، تبعي معايا مدام، ما تروحيش تدي باسينه يا اخي. وهذه خاوتنا راه هذا راه الحجم الكبير، هذا راه في الحجم الكبير، ونزيدك معاها هذا، ونزيدك ال troisième، ونزيدك ال quatrième، ونزيدك ال cinquième، واحد ما يلحق ليك. تدي هذو كامل ب55,000، 55,000، باطل بلاش يا مدام، باطل بلاش. السلعة عند الامبراطور راهي ديما القوة وديما جديد. عندك البانيوات هذو خاوتنا، ها هذا راه حجم كبير الله يبارك، وتجي المتوسط تاعو، ها هذا حجم متوسط، وعندنا الحجم الصغير هاوليك راه متوفرين ثاني. وعندك هذا بانيو 27,000، حجم كبيرة 27,000، هذا السعر تلقيه غير عند الامبراطور. نزيدك هذا اللي كبر منه، ها وحجم كبير خلاص ب35,000، باطل بلاش يا مدام السلعة، باطل بلاش. خير واختار عند عمك المختار، حجم كبير خلاص هذا خاوتنا ب 35، وعندك الحجم المتوسط 27,000. نزيدك هذه سعر تاعها 20,000، تتحط فوق ال potager، فيها les couleurs، ها هاي ليك هكذا تسيحي هكذا تسكتي 20,000. هام les couleurs اللي كاين ما شاء الله، خير ربي les couleurs اللي فيها. عندك هذو خاوتنا، هاي كاين هذه ثاني راهي متوفرة، هذه تاع ماشا بسعر 300,000، خلي الناس كامل تدير. الناس كامل تعمر دارها عند الامبراطور. زين بدن كاين ب 13 ب 15 وب 20 هكذا. زيد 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 زيد. عندك tapis هذاك تاع kitchen، هذا حجم كبير وحده داير 95,000، 95,000. نزيدو خاوتنا للمواد التنظيف، ها كيما راكم تشوفوا متوفرين بجميع الانواع والاشكال، même السعر ما شاء الله، السعر باطل بلاش عند الامبراطور، باطل بلاش، سلعه وسومه. كيما هذا مدام راكي تحقيه déboucheur، هذا مليح للجلد، يقول لك ديري على الجلد على الصوف. السلام عليكم، ما تعبي روحك ما والو مدام، خدمة خفيف ظريف. زيد زيد زيد، رحنا هكذا ورانا دخلنا لكم جهة ال côté تاع البلاستيك، عقبنا لكم مواد التنظيف. عندك les glacières، les glacières راهي متوفرة من الحجم الصغير للحجم الكبير، عندنا تاع الماكلة وعندنا تاع الماء. زيد هات لي تشوف هذوك، هات خوتنا. هذا porte-sweater ها 30,000، 30,000، 30,000، 30 mille، ها 30 mille، ها 30 mille، ها عيدك مبارك. زيد نزيدك هذا تاع البربوشه مدام، ها 50,000، 50,000، طابسي بربوشه ما شاء الله 50,000. خوتنا زدنا جبنا لكم هذه، هاي واسم هذه تندير داخل ال glacière. هذه خاوتنا راهي حاجة تاع الالمان، حاجة يعني كما يقول لك تاع المانيا، راهي غنية عن التعريف، حاجة بال garantie. هذه راهي تجي جال لداخل، ها موش ما هذه حاجة بالضمان، حاجة ما شاء الله. جبناها affaire نبيعوها لكم affaire. هذه كامل راهي السعر تاعها ب 40,000، 40,000. هذه خاوتنا راهي ما تجيش ما، هذه راهي تجي جال، ها وحاجه تاع l'importation، هذه تاع المانيا. هذه كانت دير 70,000، ها وفيها حتى durée de vie، ها 2027. عيش يا راس، عيش يا مواطن. زيد زيد عدلان، شنو ثاني قلت لي؟ شنو قلت لي ثاني؟ شكايره هاني جاي. خوتنا منا الطبسي ثاني، طبسي كامل اللي تسحقيه تلقيه عند الامبراطور، من تاع الكاطو، تاع السلاطه، تاع البربوشه، تاع الشربه، كيما يقول لك خيري واختاري عند الامبراطور. زيد الكيسان خاوتنا، الكيسان كاين هذا l'affaire تاع l'affaire، قعدوا الحبات الاخرين ب 125,000، تدي 6 من و6 منا ب 125,000، ها 12 كيس ب 125. سلعه وطارت بالو خاوتنا، سلعه وطارت بالو، هذه l'affaire تاع l'affaire. زيد هاي طابليه خاوتنا، ها عيد مبارك. شو كي رانا حاطينها لهنا ما شاء الله، شو الله يبارك، noir باهيه. شنو قلت لي؟ هات لي هذوك، هات لي نعتوني. خوتنا les porte-gâteaux راهم متوفرين، تخيري وتختاري عند الامبراطور، ها السلعة وسومه. ها عندك هذا اللي تغطي به الطابله تاعك، زوج ب 10,000 يا اخي، ارحي اللوز. عندك هذه مدام ال sachet حاشاك تاع la poubelle، كاين 30 حبه ب 11,000، باطل بلاش، 30 حبه ب 11,000. زيد وعندك هذه تاع congélation، هاي قداه فيها 27 على 44 شكاره ما شاء الله. هذه سعر تاعها 7500، زوج ب 15,000، تدي هكذا زوج ب 15,000. ها كم تشوف. وعندنا هذو تاع ال congélation ثاني، هذه ثاني راهي حاجة ما شاء الله. هذه même خطر اخرى تحبي حتى كما يقول لك تغسليها وتعاوديها. هذه السعر تاعو 15000، باطل بلاش. هاي ليك مدام. وعندك les porte-gâteaux منا ثاني اللي راهم متوفرين كامل، غير حاجة جديده، كامل حاجة top خاوتنا. وهذا الديكورات تاع العيد، كاين هذا الديكور هكذا 25، عندك هذا ب 35، وعندك هذو فوانيس 10000، décorer بيهم الطابله تاعك نهار العيد. هاي ليك. وعندك هاد la bague، هذه bague serviette 2000 فرنك، la bague serviette ب 2000 فرنك. عيدك مبارك. ها السلعة هذه تلقاها غير عند الامبراطور، هذه تلقاهاش منو منا مدام. هاي تدي واحدة ب2000، ستة ب12000، ستة bague serviette ب12000. ها هكذا bague serviette ب2000 فرنك، تدي ستة ب12000. وعندك هذا ب25000، عندنا الموديل هذا ب35، وكاينين هذو 10000. خاوتنا ما بقالنا غير نقول لكم بارك الله فيكم ويعطيكم الصحة وكثر خيركم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.